اول ماتش قدام République Club في رادس، والكل اشاد بالاداء نتاعك في اول ظهور ليك. الحمد لله، معناتها premier match، 3 points قدام جمهورنا. نتصور ambiance كانت محلاها وماتش باهي معناتها من ال groupe الكل. نشكر الاولاد على الاداء الكل اللي عملوه. ان شاء الله نكملوا نخدموا ساقينا على القاع، وان شاء الله نصلحوا الحاجات الغلطة اللي عملناهم ونزيدوا نخدموا ان شاء الله. ايمن، كيفاش لقيت الاجواء في رادس في المباراة ليك؟ اجواء كبيرة قدام جمهورنا، معناتها اجواء كبيره، معناتها الجمهور يدز معاك من الدقيقة الاولى للدقيقه الاخرى. ماكش باش تلقاها في كل بلاصه. الحمد لله، 3 points باش نروحوا الناس الكل فرحانين ونكملوا نخدموا مرتاحين. اليوم في poste جديد، احنا حكينا مع entraîneur كبير، قالنا الحاجة اللي ركزنا باش نجيبوا ايمن حارز هو ال polyvalence بتاعو. نلعب انا في كل poste، معناتها وين يستحقني ال coach نلعب. معناتها ال plus important l'équipe بصفة عامه، معناتها chaque match 3 points وديما نقدم ان شاء الله. حارزي، palier جديدة لل club اليوم، كيفاش شفت ال vestiaire؟ كيفاش دخل ال vestiaire؟ حكينا اول contact مع ال groupe هذاك. الولاد الكل نعرفهم من قبل déjà، ما لقيتش مشكله، بالعكس معناتها groupe الكل اصحابي. Direct دخلت في الجو، ما لقيت حتى difficulté. ايمن، يقولوا فما pression كبيرة في الوقت اللي تكور في ال club، حسيتها انت في اول ماتش اليوم؟ مش pression، فما مسؤوليه، معناتها من الناس الكل حاسين بها. يلزمك تعطي 100%، معناتها ما فماش كلام، هذيك هو. صفحة جديدة مع فوزي البنزرتي اللي كنت معاه في مستير، دوب ما دخلت ال vestiaire، شنو هي ال message، le contact الاولاني مع فوزي البنزرتي؟ سي فوزي خدمت معاه مش في مستير كاو، خدمت معاه في CSS زاد، معناتها نعرفه عندي برشا. معناتها سي فوزي يدز الملاعبيه باش يعطيو le max، وهذاك اللي قاعد صاير توا. الحمد لله، نكملوا نخدموا، ان شاء الله جاي خير باذن الله. ايمن، شفنا في البينالتي شوات مشى حب يعطي كره للخضراوي وانت كنت معاهم في الحوار هذاك، شنو صار بيناتكم الثلاثه؟ و est-ce que انت زيدك انت بيدك قلت الخضراوي بيشوطها هو ولا؟ حبينا الخضراوي يشوطها وشوات désigné الاول باش يشوط بينالتي، في الاخر شاط شوات. بينالتي تضيع، كيما اي joueur ينجم يماركي كيما يضيع. توا ال plus important 3 points ونقدموا ان شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم.